بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. تاريخ اليوم هو 14 مارس 2018. اليوم مات ستيفن هوكينج. ستيفن هوكينج يعتبر من أهم علماء الفيزياء النظرية ومن أهم علماء الكونيات. له الكثير من التصريحات التي أثارت الكثير من الجدل ما بين الأوساط العلمية والفلسفية. تصريحاته متعلقة بحقيقة الوجود الإلهي، وهل وجود الكون يحتاج إلى وجود الله، وهل تصميم وضبط الكون يحتاج إلى وجود الله. ورغم أن الكثير من الملاحدة احتفوا بتصريحات ستيفن هوكينج على أنها دليل أن الكون لا يحتاج إلى خالق لإيجاده وضبطه وتصميمه، إلا أن الكثير من الناس غير مدركين أن ستيفن هوكينج من أهم الناس اللي ساهموا في وضع أساس علمي أو في دعم الأدلة العلمية على إثبات وجود الله. في البداية، لو انت مهتم بمواضيع الإيمان والإلحاد وبالقضايا الفكرية المعاصرة، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. في الحقيقة أنا مؤمن تماما إن ستيفن هوكينج من أهم العلماء المعاصرين اللي ساهموا في تعزيز الأدلة العلمية على إثبات وجود الله. لكن الخلاف ما بيننا وما بين ستيفن هوكينج في الفلسفة، في طريقة التفكير، في استنتاجاته، في محاولة تبرير أو في محاولة تفسير هذه الظواهر اللي هو ساعد في إثباتها علميا. في البداية لازم نأكد على أن ستيفن هوكينج متفق مع المؤمنين في المقدمات، لكنه بيختلف معهم في النتائج. فستيفن هوكينج بيؤمن أن الكون حادث، وستيفن هوكينج بيؤمن أن الكون مضبوط ضبط دقيق من أجل نشأة الحياة على الأرض. ولما نقول أن ستيفن هوكينج بيؤمن بأن الكون حادث وبيؤمن بأن الكون مضبوط ضبط دقيق من أجل نشأة الحياة، فده إيمان مبني على أدلة علمية وعلى أدلة رياضية نظرية. من أهم الكتب اللي وضحت موقف ستيفن هوكينج الوسطي المقبول المعقول هو كتاب A Brief History of Time أو A Briefer History of Time، اللي هو الإصدار الجديد لكتابه المشهور جدا. لو نشوف مع بعض اقتباس من أهم اقتباسات أو من أهم أقوال ستيفن هوكينج في كتابه A Briefer History of Time، بيقول: As long as we believed the universe had a beginning, the role of a creator seemed clear. But if the universe is really completely self-contained, having no boundary or edge, having neither beginning nor end, then the answer is not so obvious. What is the role of a creator? الترجمة بتقول: طالما اعتقدنا أن للكون بداية، فإن دور الخالق واضح. ولكن إذا كان الكون مكتفيا بنفسه بشكل كامل وليس له حدود أو حواف، بدون بداية أو نهاية، فإن الإجابة تبدو غير واضحة. ما هو دور الخالق؟ أنا دايما بقول إن بما إنك طرحت كلام عقلاني ومنطقي وغيرت إجابتك فيما بعد، يبقى أنت لازم تبرر ليه غيرت إجابتك. ستيفن هوكينج واضح جدا: ما دام الكون له بداية يبقى دور الخالق واضح. لكن لو كان الكون من غير حواف ومكتفي بنفسه وملوش بداية ولا نهاية، يبقى بقى دور الخالق غير واضح. الخالق هنا هيعمل ايه بما ان الكون مكتفي بنفسه وملوش لا بداية ولا نهاية؟ محتاجين نسأل سؤال في غاية الأهمية. ستيفن هوكينج بيقول بما ان الكون له بداية يبقى دور الخالق واضح، وده متسق تماما مع رأي المؤمنين اللي بيقولوا ان كل شيء له بداية له سبب لبدايته، او كل شيء حادث له سبب لحدوثه، وان الكون له بداية او ان الكون حادث، فبالتالي الكون له سبب لحدوثه اللي هو الخالق. ستيفن هوكينج اختصر الموضوع اكتر من كده وقال: بما ان الكون له بداية يبقى دور الخالق واضح. بمجرد ان احنا نثبت ان الكون له بداية، دور الخالق واضح. الآن محتاجين نسأل سؤال في غاية الأهمية: هل الكون له بداية ولا الكون مكتفي بنفسه وملوش حدود وحواف
وملوش بداية ونهاية. وإيه إجابة ستيفن هوكينج على هذا السؤال؟ الواقع إن ستيفن هوكينج من الناس اللي ساعدوا في إثبات إن الكون ليس أزليا وإن الكون له بداية. عالم الفيزياء الفلكية الكندي هيوراس بيقول: قبل عام 1970 ميلادية علماء الفلك أدركوا أن للكون بداية، إلا أنهم لم يفهموا إلا القليل حول كيفية بداية الكون. ولكن جاء اثنان من علماء الفيزياء، هو واحد فيزيائي وواحد رياضياتي، ستيفن هوكينج وروجر بنروز. روجر بنروز عالم رياضيات مشهور جدا جدا، واشتغل مع ستيفن هوكينج في حاجات كتير. فجه ستيفن هوكينج وروجر بنروز وعملوا ايه؟ وتوصلا الى اول نظرية عن الزمكان وفقا لنظرية النسبية العامة. النظرية اثبتت انه وفق النسبية العامة الكلاسيكية اللي وضعها اينشتاين طبعا، اذا احتوى الكون على كتلة، واذا كانت معادلات النسبية العامة تصف ديناميك الكون بشكل موثوق، فإنه لابد أن تكون هناك بداية لأبعاد الكون، الزمان والمكان تتزامن مع نشأة الكون. يعني باختصار، ستيفن هوكينج وروجر بنروز اشتغلوا على المعادلات الخاصة بالنسبية العامة لأينشتاين، وخرجوا بالنتيجة التالية: إن لو كانت النسبية العامة صحيحة فإن الكون لابد أن يكون له بداية مطلقة لكل أبعاده، للزمان وللمكان. الكلام ده منشور لستيفن هوكينج وروجر بنروز في ورقة علمية بعنوان The Singularities of Gravitational Collapse and Cosmology، والكلام ده اقتبسه هيوراس في كتابه More Than a Theory. طبعا بنحتاج نسأل سؤال في غاية الأهمية: شغل ستيفن هوكينج وروجر بنروز مبني على صحة النسبية العامة، فهل النسبية العامة صحيحة؟ في الواقع وقولا واحدا، النسبية العامة لأينشتاين تعتبر أوثق نظرية علمية اليوم، وعليها أدلة مستقلة تثبت صحتها لا مجال لنا في هذا الفيديو ان احنا نعرضه. لكنه لا يوجد شخص اليوم يشكك في صحة النسبية العامة، والنسبية العامة تعتبر من أهم الأدلة المستقلة على حدوث الكون. ستيفن هوكينج له بعض الأقوال الأخرى اللي بيثبت فيها إن الكون مش أزلي وإن الكون له بداية، وبيقول: كان من المدهش جدا اكتشاف أن معظم المجرات بدت منزاحة نحو الأحمر، تقريبا كان كلهم يبتعدون عنا. والأكثر إدهاشا هو اكتشاف أن هابل نشر في عام 1929 أنه حتى مقدار انزياح المجرة نحو الأحمر ليس عشوائيا، بل يتناسب مباشرة مع بعد المجرة عنا. بمعنى آخر، كلما بعدت المجرة سارع ابتعادها، وهذا يعني أنه لا يمكن للكون أن يكون ساكنا أو غير متغير الحجم كما اعتقد الجميع في السابق، فهو في الواقع يتوسع، فالمسافة بين المجرات المختلفة تزداد طول الوقت. الكلام ده قاله ستيفن هوكينج في كتابه A Briefer History of Time. لمحة تاريخية سريعة: لما أينشتاين وضع معادلات النظرية النسبية العامة، اكتشف ان معادلات نظريته بتحتم ان الكون لازم يكون له بداية، لكن اينشتاين وقتها كان بيعتقد ان الكون مستقر وان الكون ساكن وان الكون ثابت، فغير في معادلاته علشان يخلي المعادلات تقول ان الكون مستقر، ووضع ثابت سماه الثابت الكوني بيعمل كمضاد للجاذبية فالكون يفضل مستقر. لكن كان في عالم من العلماء اسمه ادوين هابل. ادوين هابل زي ما قرينا كان عنده تلسكوب عملاق، وكان بيرصد توسع المجرات عن طريق ظاهرة اسمها الانزياح نحو الأحمر. الانزياح نحو الأحمر معناها ان انت لما تبص في التلسكوب وتشوف المجرة بتلاقي ان المجرة لونها مايل ناحية الأحمر، واختصارا العلماء قالوا ان ده معناه ان المجرات بتتباعد عننا، وكل ما كان ادوين هابل يبص على مجرات تانية كان بيلاقيها منزاحة نحو الأحمر.
فوصل لنتيجة ان ده معناه ان الكون مش مستقر، وان الكون مش ساكن وثابت، بل ان الكون بيتوسع. واينشتاين نفسه زار ادوين هابل واطلع على ده بنفسه، واقر بانه اخطأ لما عدل على معادلاته. يبقى في النهاية وصلنا للتالي، ان اينشتاين نفسه كان مدرك ان معادلاته بتقول ان الكون لازم يكون له بداية، يا اما الكون كان صغير وبيتوسع او كان كبير وبينكمش. وبعدين اينشتاين وجد اكتشاف ادوين هابل اللي بيأكد نفس اللي هو كان عارفه من معادلاته، ان الكون يا اما بيتوسع يا اما بينكمش، وادوين هابل اكتشف ان الكون بيتوسع. يبقى احنا عندنا دليل نظري اينشتاين، دليل مرصود ادوين هابل، وبعدين جه روجر بينروز وستيفن هوكينج واشتغلوا اكتر على معادلات اينشتاين، ووصلوا للنتيجة اللي اكد عليها اينشتاين ان لازم الكون يكون له بداية. ستيفن هوكينج بيشير الى ان الاعتقاد القديم ان الكون ازلي وان الكون مستقر وان الكون ثابت، ثبت علميا ان ده غلط، وان الكون له بداية وانه حادث. ونتذكر كلام ستيفن هوكينج، بما ان الكون له بداية يبقى دور الخالق واضح. ستيفن هوكينج بيقول: تم استبدال الفكرة القديمة التي تقول بأن الكون في جوهره غير متغير وأنه من الممكن أن يكون الكون أزليا بفكرة الكون الديناميكي المتوسع. يعني تم تغيير عقيدة ان الكون ازلي وان الكون غير متغير بفكرة الكون الديناميكي المتوسع الذي يبدو انه بدأ في الوجود منذ مدة زمنية محددة في الماضي. يعني هو مش ازلي، له بداية محددة في الماضي، وقد ينتهي في وقت محدد في المستقبل. يعني له بداية وله نهاية. الكلام ده ستيفن هوكينج قاله في كتابه A Brief History of Time. ستيفن هوكينج مرة تانية في مكان آخر بيقول أن الجميع تقريبا يؤمنون الآن بأن الكون والوقت نفسه بدأ بالانفجار الكبير. يعني الكون له بداية بالانفجار الكبير. الكون ابتدأ في الوجود من اللحظة الأولى في الانفجار الكبير. الكلام ده قاله ستيفن هوكينج وروجر بينروز في The Nature of Space and Time، والكلام ده اقتبسه ويليام كريج في كتابه Reasonable Faith. في مكان آخر ستيفن هوكينج بيأكد مرة تانية: نحن نؤمن أن الكون ليس أزليا. We believe that the universe has not existed forever. الكلام ده قاله في A Briefer History of Time. مرة تانية ستيفن هوكينج بيأكد على الكلام اللي قاله في الأول، إن بما إن الكون له بداية يبقى دور الخالق واضح. هو بيأكد على نفس الفكرة بكلام آخر وبيقول: الكثيرون لا يحبون الفكرة التي تقول أن الزمن له بداية، غالبا من أجل أنه يدل بوضوح على التدخل الإلهي. Many people do not like the idea that time has a beginning, probably because it smacks of divine intervention. الكلام ده قاله ستيفن هوكينج في A Brief History of Time The Updated and Expanded 10th Anniversary Edition، مقتبس في كتاب رايس بروكس God's Not Dead Evidence for God in an Age of Uncertainty. الغريب ان ستيفن هوكينج في كتاب اخر اللي هو كتاب The Grand Design التصميم العظيم تراجع عن هذا التصور اللي يمكن كان واضح اكتر في كتاب A Brief History of Time. ستيفن هوكينج تراجع عن فكرة ان بداية الكون بيدل بشكل واضح على دور الخالق. طب ايه هي الفكرة المقابلة اللي قدمها لنا ستيفن هوكينج؟ وهل هي متسقة علميا ومنطقيا؟ ستيفن هوكينج في كتابه التصميم العظيم بيقول: لأن هناك قانون مثل الجاذبية فإن الكون قادر وسيخلق نفسه من لا شيء. بيقول بما إن في قانون زي الجاذبية فالكون قادر وسيخلق نفسه من لا شيء. طبعا ستيفن هوكينج وقع في مغالطة في غاية الأهمية، لأنه بيفترض إن ممكن قانون زي الجاذبية يكون له وجود قبل خلق الكون،
وإن قانون الجاذبية هيؤدي إلى إن الكون هيخلق نفسه من لا شيء. افتراض وجود قانون الجاذبية قبل وجود الكون ليس عليه أي دليل علمي، بل بالعكس إن التصور الحالي لعلماء الكوزمولوجي وعلماء الفيزياء النظرية بتقول إن القوى الكونية الأربعة بما فيهم قانون الجاذبية ظهروا للوجود بعد الانفجار العظيم. فبالتالي كون ان ستيفن هوكينج يفترض ان الجاذبية هيكون ليها وجود قبل وجود الكون، وان الكون هيخلق نفسه من لا شيء، بقى عندنا مجموعة كبيرة من المغالطات العلمية والمنطقية مع بعض. الله عز وجل يقول أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون، للدلالة على ان المخلوق الحادث يحتاج لوجوده إلى خالق. وزي ما قال ستيفن هوكينج بما ان الكون له بداية يبقى دور الخالق واضح. الافتراض المنطقي الأول أم خلقوا من غير شيء معناه ان لا شيء ينتج لا شيء، ولا شيء لا يستطيع أن يأتي بشيء للوجود. فالله عز وجل بيبين في الآية أم خلقوا من غير شيء ان ده تصور غير متسق منطقيا، لأن لا شيء لا يمكن ينتج عنه شيء. وزي ما الفلاسفة بيقولوا باللغة الإنجليزية from nothing nothing comes. أم هم الخالقون مغالطة منطقية أخرى، لأن أنت تحتاج أن توجد قبل أن توجد علشان توجد نفسك، فإزاي هتبقى موجود وغير موجود في نفس الوقت علشان أنت تكون السبب في وجودك؟ في نقطة أخرى في غاية الأهمية بينها أكثر من عالم ومن أهم الناس اللي ردوا على ادعاءات ستيفن هوكينج العلمية، عالم الرياضيات الكبير جون لينوكس. جون لينوكس له كتاب اسمه God and Stephen Hawking، وله كتاب اسمه Gunning for God، وله كتاب اسمه God's Undertaker. في الثلاث كتب دول جون لينوكس بيرد على الزعم الإلحادي اللي بيقول ان العلم الحديث بينفي وجود الله. جون لينوكس بيأكد ان القانون في حد ذاته لا يستطيع ان يفعل شيء، لكن القانون بيوضح ايه اللي بيحصل لما ظروف معينة تكون موجودة. وبيضرب مثال وبيقول ان القانون اللي بيقول 1 زائد 1 يساوي 2 مش هيخلي ان رصيدي في البنك يزيد، لكن لازم يكون في 1 وفي 1، والقانون هيقول لي لما 1 مع 1 ده بيؤدي الى انهم اصبحوا 2. جون لينوكس في كتابه God and Stephen Hawking بيقول لماذا يوجد شيء بدلا من لا شيء؟ يقول هوكينج ان وجود الجاذبية يعني ان خلق الكون كان حتميا، لكن كيف جاءت الجاذبية إلى الوجود في المقام الأول؟ ماذا كانت القوة الخالقة وراء ميلادها؟ ومن الذي وضعها هناك بكل خواصها مع إمكانية وصفها كقانون رياضي؟ فجون لينوكس بيبين إن ستيفن هوكينج ما بيحلش المشكلة، وإن قانون الجاذبية نفسها تحتاج لمبرر لوجودها. في موضع آخر في نفس الكتاب God and Stephen Hawking جون لينوكس بيقول لا تستطيع القوانين الفيزيائية خلق شيء من تلقاء نفسها، فهي محض وصف رياضياتي لما يحدث طبيعيا في ظروف معينة. قانون نيوتن للجاذبية لا يخلق الجاذبية، بل إنه لا يشرحها حتى، كما أدرك نيوتن نفسه. في الحقيقة قوانين الفيزياء ليست عاجزة عن خلق أي شيء فحسب، بل إنها عاجزة أن تسبب إحداث أي شيء. الفيلسوف البريطاني الشهير ويليام بيلي، اللي من أهم الناس اللي نشروا فكرة التصميم والإحكام والإتقان في الكون وصاغ حجة صانع الساعات الواتش ميكر، بيقول كلام في غاية الأهمية. بيقول إنه لتحريف للغة أن تحدد أي قانون على أنه السبب الكافي الفعال لأي شيء. To assign any law as the efficient operative cause of anything. كون ان انت تقول ان القانون هو اللي عمل، ده تحريف وتلاعب لغوي. ليه؟ بيقول فالقانون يفترض مسبقا وجود عامل او فاعل، فالقانون مجرد الآلية التي يسير عليها العامل، والقانون يتضمن قوة لأنه النظام الذي تعمل تلك القوة وفقا له، وبدون هذا العامل
وبدون هذه القوة المستقلين كلاهما عن القانون لا يفعل القانون شيئا فهو لا شيء. الكلام ده قاله ويليام بيلي في كتابه المشهور جدا Natural Theology. اقتبسوا جون لينوكس في كتابه God and Stephen Hawking، وهو كلام من أروع ما يكون. ويليام بيلي بيقول إن القانون مجرد وصف نظري للي بيحصل بشكل منتظم، وإن هذا القانون بيفترض وجود عامل أو فاعل، أي السبب وراء الحدوث، وإن هذا العامل أو الفاعل متصف بقوة، لذلك هو يستطيع أن يحدث. يبقى بالتالي القانون مجرد وصف نظري للنظام اللي العامل بيفعل قوته وفقها، وإن بدون هذا العامل أو الفاعل المتصف بالقوة والقدرة القانون عبارة عن لا شيء. في نقطة أخرى في غاية الأهمية، إن ستيفن هوكينج نفسه بيرد على كلام ستيفن هوكينج في كتابه التصميم العظيم، وإن ستيفن هوكينج مدرك إن قانون زي الجاذبية مجرد وصف نظري، وإن هذه القوانين تحتاج إلى من ينفث النار فيها ويفعلها. ستيفن هوكينج بيقول حتى لو لم يكن هناك سوى نظرية ممكنة موحدة اللي هي نظرية كل شيء، فهي محض مجموعة من القوانين والمعادلات. ما الذي ينفخ النار في القوانين ويخلق كونا على مواصفاتها؟ شوف بيقول ايه؟ It is just a set of rules and equations. What is it that breathes fire into the equations and makes a universe from them to describe؟ كلام في غاية الأهمية. ستيفن هوكينج بيوافق ويليام بيلي، والكلام ده في كتابه A Briefer History of Time. واضح ان ستيفن هوكينج حالته العقلية والمنطقية كانت أفضل بكثير في كتابه A Briefer History of Time. ستيفن هوكينج بيؤكد أن القوانين والمعادلات مجرد قوانين ومعادلات، وتحتاج إلى من ينفث النار فيها ويفعلها، اللي هي فكرة ويليام بيلي اللي بتقول أن القانون بتفترض وجود عامل وفاعل متصف بالقدرة والقوة. يبقى حتى الآن أول موقف لستيفن هوكينج هو أن بما أن الكون له بداية يبقى دور الخالق واضح، واكتشفنا ان ستيفن هوكينج من اهم الناس اللي ساهموا في وضع الادلة العلمية التي تثبت ان الكون له بداية. ورغم ان ستيفن هوكينج غير رأيه في كتابه الجديد التصميم العظيم، الا ان رأيه الجديد مردود عليه علميا ومنطقيا، وده بيخلينا نرجع لرأيه الاول المتسق علميا ومنطقيا اللي بيقول ان بما ان الكون له بداية يبقى دور الخالق واضح. ده بيدخلنا في النقطة التانية. النقطة الأولى كانت بما إن الكون له بداية فدور الخالق واضح. النقطة التانية بما إن الكون له قوانين يبقى دور الخالق واضح. يعني إيه بما إن الكون له قوانين يبقى دور الخالق واضح؟ لأن زي ما ستيفن هوكينج بيقول إن هذه القوانين تحتاج إلى من ينفث النار فيها ويفعلها، ألا وهو الخالق. الفكرة الثالثة اللي هنتكلم عنها المبنية على الفكرة الثانية، فكرة القانون، إن بالإضافة إلى إن فكرة القانون والنظام بيحتاجوا إلى وجود الله علشان يفعلها ويبقى لها استمرارية ونستطيع أن نعتمد عليها، هذا النظام مضبوط بشكل دقيق جدا من أجل نشأة الحياة على الأرض. حجة الضبط الدقيق للكون، The fine tuning of the universe for life. هذه الفكرة الضبط الدقيق للكون من أجل نشأة الحياة على الأرض، ستيفن هوكينج بيأكد عليها وبيثبتها وبيدعمها، وكالعادة كان له رأي قديم في كتابه A Briefer History of Time، وغير رأيه فيما بعد في كتابه التصميم العظيم. لكن هل رأيه الجديد متسق عقليا ومنطقيا، ولا هنضطر مرة أخرى نرجع للرأي الأول المتسق علميا ومنطقيا؟ ستيفن هوكينج بيقول إن الانطباع الساحق هو انطباع النظام، فكلما اكتشفنا أكثر عن الكون
وجدنا أنه محكوم بقوانين نستطيع إدراكها بعقولنا. وخلي بالك في نقطة في غاية الأهمية، الكون محكوم بقوانين واحنا قادرين ان احنا ندرك هذه القوانين بعقولنا، وان هذه القوانين نستطيع ان نصفها بالرياضيات. المسألة دي بتعطي انطباع ان الاله يريد مننا ان احنا نكون قادرين ان احنا نكتشف هذا النظام علشان نقدر نعيش بشكل افضل على الارض، وان احنا نستطيع اثبات وجوده، لان القانون بيفترض وجود فاعل متصف بالقدرة والقوة. ستيفن هوكينج في مكان اخر بيتكلم عن الضبط الدقيق للكون، وبيقول ان الحقيقة الملحوظة هي أن قيم هذه الأرقام، والأرقام اللي يقصدها هي القيم الأولية والثوابت الفيزيائية اللي كانت مضبوطة من بداية نشأة الكون. بيقول إن الحقيقة الملحوظة هي أن قيم هذه الأرقام يبدو أنها قد تم ضبطها بشكل دقيق جدا لإتاحة نشأة الحياة. على سبيل المثال، لو كانت الشحنة الكهربائية للإلكترون بها اختلاف طفيف جدا، لما استطاعت النجوم حرق الهيدروجين والهيليوم ولما كان انفجر أصلا. ويبدو واضحا أن هناك عدد قليل نسبيا من القيم للأرقام التي من شأنها أن تسمح بتطوير أي شكل من أشكال الحياة الذكية. يعني هو بيقول إن هذه القيم الأولية والقيم الخاصة بالثوابت الفيزيائية مضبوطة بشكل دقيق جدا جدا جدا، بحيث إن أي اختلاف في القيمة في مساحة قليلة جدا جدا لن تسمح بظهور أي شكل من أشكال الحياة. لما بنيجي نقول إن الضبط الدقيق للكون دليل على وجود الله، بنقول إن الضبط الدقيق للكون محتاج تفسير، وتفسير هذا الضبط يا إما هو الإله نفسه، إن الإله ضبط وأحكم وأتقن الكون من أجل نشأة الحياة على الأرض، يا إما هذا الضبط مجرد صدفة، يا إما هذا الضبط نتيجة حتمية فيزيائية. التفسير الأول مفهوم إن الإله ضبط وأحكم الكون من أجل نشأة الحياة على الأرض، والتفسير الثاني فيه مشكلة، إزاي الكون يكون مضبوط ضبط دقيق عن طريق الصدفة، والصدفة تحتاج إلى وقت، والضبط الدقيق للكون موجود مع بداية الحياة. فبالتالي لازم العلماء يفترضوا وجود شيء قبل الكون علشان يتيحوا للصدفة الوقت المناسب علشان تحصل. طبعا العلماء بيفترضوا الأكوان المتعددة كحل للضبط الدقيق للكون، بما يعني ان في أكوان كثيرة جدا جدا جدا، وان كنا واحد من ضمن هذه الأكوان الكثيرة، وبالصدفة كنا متصف بهذه الصفات التي تجعله ملائم لنشأة الحياة على الأرض. هنيجي نتكلم عن موضوع الضبط الدقيق ده بعدين، لكن آخر احتمال هو ان الضبط الدقيق يكون نتاج حتمية فيزيائية. وستيفن هوكينج نفسه من الناس اللي ساهموا في إثبات بشكل علمي ان الضبط الدقيق للكون ملوش تفسير فيزيائي، وهو مش نتيجة حتمية فيزيائية. ستيفن هوكينج بيقول كانت حتمية لابلاس غير مكتملة من وجهين، لم تذكر كيف ينبغي اختيار القوانين، ولم تحدد القيم الأولية لبداية الكون، فذلك متروك للإله. في سؤال في غاية الأهمية، احنا عندنا قوانين في هذا الكون، اشمعنى هذه القوانين واشمعنى بهذه الطريقة؟ يعني احنا عندنا الجاذبية والكهرومغناطيسية والنووية القوية والنووية الضعيفة، اشمعنى الأربعة دول؟ واشمعنى الأربعة دول مضبوطين بالطريقة دي؟ واشمعنى الكون ابتدى بالطريقة دي؟ فستيفن هوكينج بيقول ان كل هذه الأمور ليس لها ما يحددها إلا الإله نفسه. فبيكمل وبيقول فالإله اختار كيف بدأ الكون وأي القوانين يجب أن تخضع له، لكنه لم يتدخل في الكون منذ بدايته. بغض النظر عن رأيه الإله تدخل إمتى ولا تدخل تاني ولا ما تدخلش، مش دي القضية. قضيتنا هي إن ستيفن هوكينج بيعترف إن نوع القوانين وضبط القوانين والطريقة اللي الكون بدأ بيها كل ده ملوش تفسير فيزيائي،
وان الاله هو افضل تفسير، وان كل ده متروك للاله هو اللي يحدده. الكلام ده كالعادة قاله ستيفن هوكينج في كتابه A Brief History of Time، اقتبسه دونالد جونسون في كتابه Probabilities Nature and Nature's Probability. ستيفن هوكينج في موضع آخر بيأكد نفس الفكرة وبيقول: عند الانفجار الكبير وغيره من الأحداث الاستثنائية كانت ستتعطل جميع القوانين، لذلك كان الإله لا يزال لديه الإرادة الكاملة في اختيار ما حدث وكيف بدأ الكون. يعني الظروف الأولية المضبوطة بشكل دقيق جدا من أجل نشأة الحياة، القوانين كلها في البداية كانت متعطلة، فالإله هو التفسير المنطقي اللي حدد إزاي الكون يبدأ. ستيفن هوكينج مرة أخرى في موضع آخر بيأكد إن هذا الضبط ملوش تفسير فيزيائي. بيقول: وحتى عندما نفهم النظرية النهائية، نظرية كل شيء كما ذكرنا سابقا، فلن تخبرنا كثيرا عن كيفية بدء الكون. لنرجع للسؤال: هل تتنبأ نظرية الأوتار بحالة الكون؟ الإجابة لا، إنها تسمح بمشهد واسع من الأكوان الممكنة والتي نشغل فيها موقعا مسموحا بالنسبة للإنسان. يعني ستيفن هوكينج بيأكد إن حتى لو احنا وصلنا لنظرية كل شيء اللي احنا لسه ما وصلنا لهاش أصلا، فهذه النظرية مش هتأكد لنا ليه الكون اتضبط بهذه الطريقة، يعني مش هتبين أي سبب فيزيائي أدى إلى إن الكون مضبوط بهذه الطريقة. يبقى لغاية دلوقتي وصلنا إلى إن الكون له بداية ودور الخالق واضح، وناقشنا كل التفاصيل اللي حول الموضوع ده، وبعدين تكلمنا عن القوانين والنظام والضبط الدقيق، وإن كل ده يؤكد على وجود الله. لكن ستيفن هوكينج غير رأيه مرة تانية في كتابه التصميم العظيم. فإيه هو رأيه الجديد؟ وهل رأيه متسق علميا ومنطقيا ولا لا؟ ستيفن هوكينج بيقول: يبدو أن كوننا وقوانينه كلاهما تم تصميمهما بدقة لدعمنا، وهذا لا يسهل شرحه، كما أنه يطرح التساؤل الطبيعي، وهو: لماذا الكون بهذه الطريقة؟ Why is the universe the way it is؟ لماذا الكون على ما هو عليه؟ فالاكتشاف الحديث نسبيا للضبط بالغ الدقة للعديد من قوانين الطبيعة قد يقود بعضنا على الأقل للعودة إلى الفكرة القديمة، وهي أن التصميم العظيم هو فعل مصمم عظيم. ستيفن هوكينج بقى بيقول إن لأ، الإجابة دي قديمة، وهذه ليست إجابة العلم الحديث، حيث يبدو أن كوننا واحد من بين العديد من الأكوان الأخرى لكل منهم قوانينه. بنيجي نسأل ستيفن هوكينج سؤال في غاية الأهمية: إيه الدليل العلمي على كده؟ لا يوجد دليل علمي على كده بإجماع العلماء. لا نستطيع علميا رصد أي شيء خارج كنا. ده مش كده وبس، ده احنا لا نستطيع علميا رصد كل الكون اللي احنا فيه، فما بالك ان انت ترصد اكوان تانية بره كنا. ريتشارد دوكنز نفسه اشهر ملحد على وجه الارض بيأكد ان فكرة الاكوان المتعددة دي فكرة مطاطة جدا جدا، ولو قبلنا فكرة الاكوان المتعددة، طب ليه ما نقبلش فكرة الإله كمان؟ ريتشارد دوكنز بيناقش فكرة الضبط الدقيق للكون في كتابه The God Delusion، وبيقر إن في 3 تفاسير: يا إما الإله هو اللي ضبط الكون، يا إما الصدفة اللي هي الأكوان المتعددة، يا إما حتمية فيزيائية. وهو بيعترف إن مفيش حل فيزيائي للموضوع، زي ما ستيفن هوكينج بيقول إن الضبط مش نتيجة حتمية فيزيائية. يبقى الضبط يا إما نتيجة وجود الله، يا إما نتيجة الأكوان المتعددة. طب إيه تعليق ريتشارد دوكنز على فكرة الأكوان المتعددة؟ بيقول: ليس لدينا تفسير مناسب في الفيزياء للضبط الدقيق، فنظرية مثل الأكوان المتعددة قد تقوم بذلك مبدئيا في الفيزياء كعمل استطلاعي
كما تفعل الداروينية في البيولوجي. يبقى ريتشارد دوكنز بيقول ان الضبط والاحكام والاتقان في الكائنات الحية الداروينية بتنفي ان الاله له دخل، فهو بيحاول يدور في الفيزياء على حاجة شبه كده. فهو بيقول ان ممكن الاكوان المتعددة تقوم بذلك مبدئيا. وبعدين بيقول وهذا النوع من التفسير ظاهريا اقل ارضاء من النسخة البيولوجية الداروينية. يعني الاكوان المتعددة في الفيزياء مش زي الداروينية في البيولوجي، لانه يراهن اكثر على الحظ، ولكن المبدأ الإنساني يخولنا افتراض الحظ أكثر بكثير مما تميل إليه بداهتنا. يعني فكرة إن الكون مضبوط من أجل نشأة الإنسان ومن أجل نشأة الحياة على الأرض، الفكرة دي كون إن هي تكون مجرد حظ فكرة صعبة جدا جدا، أكثر بكثير مما تميل إليه بداهتنا. فهو بيقول إن فكرة إن ده يكون مجرد صدفة مجرد حظ بداهتنا مش بتسمح بكده. فعلشان كده هو بيقول إن تفسير الأكوان المتعددة تفسير ضعيف جدا. هنا بيقول لا ينبغي علينا أن نتخلى عن الأمل في ظهور تفسير أفضل في الفيزياء. الامل، الايمان بالغيب، يمكن في يوم من الايام احنا هنفضل ملحدين، هنرفض ان الضبط الدقيق سببه هو الاله، وهيبقى عندنا ايمان بالغيب ان في يوم من الايام ممكن الفيزياء تحل لنا المشكله. لا ينبغي علينا ان نتخلى عن الامل في ظهور تفسير افضل في الفيزياء، شيء في نفس قوة الداروينية في الفيزياء، وحينئذ سيكون شبه مؤكد ان الاله غير موجود. وريتشارد دوكنز بيعلق مرة تانية على تهافت فكرة الأكوان المتعددة وبيقول من المغري أن نفكر، وكثيرون استسلموا لهذا الإغراء، في افتراض مجموعة كبيرة من الأكوان. يعني من المغري جدا أن احنا نفترض افتراضا من غير دليل أن كنا ده واحد من ضمن أكوان كثيرة جدا متعددة. هو بيقول ولكن هذا يعد ترفا إلى حد الفجور لا ينبغي السماح به. إذا كنا سنسمح بوجود الأكوان المتعددة بهذا الشكل المتطرف، فربما علينا أيضا أن نسمح بوجود الإله. الكلام ده ريتشارد دوكنز قاله في كتابه The God Delusion. حتى ريتشارد دوكنز نفسه أشهر ملحد على وجه الأرض مدرك ان افتراض عدد كبير جدا جدا من الاكوان وان كنا واحد من ضمن هذه الاكوان الكثيرة ده شيء معلهوش اي دليل علمي، وان انت في النهاية امام اختيار من اتنين: يا اما الضبط الدقيق للكون ده نتيجة وجود اله واحد ضبط واحكم واتقن الكون من اجل نشأة الحياة على الارض، او ان انت تفترض ان الضبط الدقيق للكون مجرد حظ وصدفة بسبب وجود عدد كبير جدا جدا من الأكوان اللي انت مش هتقدر تثبت وجودهم. المشكلة ان انت مرة تانية هترجع تسأل السؤال: هي الأكوان الكتيرة دي جت منين؟ في ورقة بحثية علمية عن فرضية الأكوان المتعددة نجد التالي: هل من الممكن وجود عدد لا نهائي حقيقي من الأكوان؟ نرجح بناء على حجج فلسفية معروفة أن الإجابة هي لا. الكلام ده موجود في ورقة علمية اسمها Multiverses and Physical Cosmology. عالم الفيزياء الشهير جون بولكينغهورن بيعلق على فرضية الأكوان المتعددة وبيقول إنه تخمين ميتافيزيقي بأنه قد يكون هناك العديد من الأكوان بقوانين وظروف مختلفة. ده تخمين ميتافيزيقي معلهوش دليل علمي. فرانك كلاس في كتابه Nothing A Very Short Introduction من سلسلة مقدمات قصيرة جدا لأكسفورد بيقول الآتي: لو أن الأكوان المتعددة نشأت نتيجة التذبذبات الكمية، وتصادف أن كانت فقاعتنا محظوظة بحيث كانت القوانين والأبعاد والقوى بها ملائمة تماما لتطور الحياة والبشر، فهذا لا يزال يستدعي التساؤل عن من أو ماذا حدد القواعد الكمية التي مكنت كل هذا من الحدوث
وأين. يبقى في النهاية فكرة الأكوان المتعددة مش بتحل مشكلة الضبط الدقيق للكون، وإن الأكوان المتعددة محتاجين لإله علشان يوجدهم، ومحتاجين للإله اللي هيضبط كل هذه الأكوان واللي هيضع فيها القوانين المختلفة بقيم مختلفة. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. استطعنا في هذا الفيديو إن احنا نثبت إن ستيفن هوكينج كان من أهم المساهمين في دعم الأدلة العلمية على وجود الله، وإن ستيفن هوكينج في البداية كان شايف بشكل منطقي وعقلاني وعلمي دور الإله فيما يخص بداية الكون ونظام الكون وقوانين الكون والضبط الدقيق للكون. فيما بعد غير رأيه في كتابه التصميم العظيم، لكن آرائه الجديدة غير متسقة علميا وغير متسقة منطقيا. لو كان الفيديو عجبكم لايك وشير وسبسكرايب، ولو تقدر تدعمني على باتريون جزاكم الله خيرا. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك مش مشكلة. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.